السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه كيفاش تقدروا دوزوا الاستشارة ديالكم على المنصة ديال خبيري.com. اول حاجة كنجيو لل profil ديالنا، كاين هنا مجموعة من الحوايج، ولكن اللي مهم عندنا دابا هي حجوزاتي، يعني les réservations ديالي ولا بال français mes réservations. كنكليكي عليها كيبانوا كاع الحجوزات ديالي. حنا دايرين le test بهذا الحجز هذا، غنكليكي هنايا كيبانوا لي هنا كاع les détails ديال هذا الحجز هذا، ولكن كاين هنا واحد الرابط ديال المقابلة كيظهر هنا، وكاين ايضا par mail. انا غنضغط عليه من هنايا. voilà، انا دخلت، يعني دخلت، ولكن كما كتشوفوا كاين واحد العد التنازلي هنايا. العد التنازلي هو واحد 10 دقائق كتضيفها خبيري على الجلسة الاستشارية ديالك، باش الا كان عندك يعني شي erreur ولا بغيتي ت installer الميكروفون ولا باقي ما تقاديتيش في بلاصتك، كتكون عندك plus وما كتحسبش لك في الوقت ديالك ديك 30 دقيقة ولا ساعه، لا انت لا الخبير. ولكن في الحالة ديالنا اليوم ان انا كاين en ligne وحتى الخبير كاين en ligne، يعني هاد الدائرة اللي كتكون بالخضر كتعني انه كاين en ligne. فبطبيعه الحال ملي كاينين حنا بجوجنا en ligne كتظهر لينا واحد الزر ديال ابداء الاجتماع، كنضغط عليه كيديني مباشرة لصفحة ال Meet. هاد صفحة ال Meet يعني مهم جدا انني ن activer فيها الميكروفون وحتى الفيديو ولا الكاميرا الا بغيت، ولكن المهم هو الميكروفون لانه كيضمن السلامة ديال التواصل ديالي مع الخبير خلال الجلسة. ما خاصوش يكون mute بحال هكا، ولكن خاصو يكون بحال هكا. كما كتشوفوني انا كندوي راه كيبان هنا بالخضر، يعني انه خدام. فنضغط هنا join باش ندخل الجلسة. انا دخلت، ها هو التحق بيا الخبير مباشره. كما كتشوف الميكروفون ديالي خدام، يعني هنا كان بالخضر، وايضا ديال الخبير راه خدام بالخضر. وهكا كندوز الاستشارة ديالي. كما كتعرف انه كاين ال countdown، يعني هاي ديك 10 دقائق راه تزادت في الوقت ديالي وانا استغليتها. كاين ال countdown خدام خدام، وملي كيسالي راه كتحبس الجلسة الاستشارية. كنتمنى انه يكون هذا الفيديو بسط لكم كيفاش كدوز الجلسة الاستشارية على منصة خبيري، ومرحبا بكم في منصة ديال خبيري. السلام عليكم.